لو عايزة تعملي تورتة حلوة جدا جدا لولادك في عيد ميلادهم، تابعيني لغاية آخر الفيديو. ده شكل التورتة بعد ما خلصتها. يلا بينا نبدأ الطريقة مع بعض. أول حاجة هعملها هجيب 5 بيضات بيض وكوباية سكر، وهضربهم في الخلاط كويس جدا جدا لحد ما يبقوا عاملين زي الكريم جانتيه زي ما شفتوها كده. وهحط عليها 5 صفارات وشوية فانيليا، وهكمل الضرب. الطريقة دي حلوة قوي، بتخلي الكيك هش جدا. واحط معلقتين زبده وكوبايه لبن ومعلقه خل، دي مهمه جدا جدا، بتخلي الكيك هش جدا. بعد ما اخلص ده اضرب كل المقادير السايله، احطهم في بوله واحط عليهم كوبايه ونص دقيق ونص كوبايه كاكاو والكيك شيف طبعا، وهقلبهم كويس جدا. وزي ما قلت لكم مهم قوي معلقه الخل او النشا، بتدي هشاشه رهيبه للكيك وبتخليه فاتح جدا. وهحطها في الصينيه، احطها في الفرن على درجه حراره 180 ساعه الا ربع بالظبط. هطلعها تكون حلوه جدا. ده شكلها بعد ما طلعتها وقسمتها 3. ضربت الكريم جانتيه وسيبته يمسك شويه. بعد كده احطه في الطبقات ال3، هعمل طبقه طبقه، وفي كل ما بين كل طبقه احط الكريم جانتيه علشان تطلع زي التورته الجاهزه بالظبط، تطلع طعمها حلو قوي والكيك يشرب من الكريم جانتيه. وهغلفها كلها او احط فيها كلها الكريم جانتيه في الجناب وفي كل التورتايه بتاعتي او الكيك. وبعد كده هبتدي بقى ازينها باي حاجه عندي. انا هزينها بالكيت كات وكور شوكولاته، هوريها لكم. احط الكيت كات في الجناب، انا جايباها من عند مستلزمات الحلواني. جبت الكميه اللي انتوا هتشوفوها دي دلوقتي ب50 جنيه. هعمل بيها تورتايه من الجناب حلوه جدا جدا. زي ما قلت لكم، التورتايه دي ممكن تعملوها في عيد ميلاد ولادكم او اي حد تكونوا عايزين تهدوه يعني. هي كيكه طالعه هشه جدا زي الجاهزه بالظبط، وطريقه التزيين بالطريقه اللي انتوا عايزينها اعملوها. انا قسمتها 4 بالشوكولاته، وهعمل في كل جنب الحاجات اللي موجوده عندي او اللي انا اشتريتها. انا عملت في جنب كور شوكولاته، وفي جنب تاني القراطيس اللي هي بتتباع اللي بيبقى جواها الشوكولاته. كل ده من عند مستلزمات الحلواني. وبشرت شويه شوكولاته حطيتهم في المربع التالت، واللي فضل عندي هحطه في المربع الرابع. المهم ان انا ازينها بالموجود عندي بس تكون شكلها حلو. وفي مره هعمل معاكم تورتايه وهزينها ببواقي الكيك بطريقه حلوه جدا من غير ما تكلفوها. هربطها من الجناب بشريطة زي التورتايه الجاهزة بالظبط، بتدي شكل حلو قوي وبتبقى شكلها تحفة بجد. وزي ما قلت لكم هتبقى حلوة جدا في المناسبات، هيبقى شكلها حلو قوي قدام الضيوف. بجد هتبقى تحفة، شكلها هيبقى حلو جدا. ده شكلها النهائي بعد ما خلصتها. بجد كانت جميلة جدا والكيك كان هشة قوي. هحطها في التلاجة شوية لغاية ما الكيك يشرب من الكريم جانتيه. هتبقى بجد جميله جدا وطعمها هيبقى تحفه. زي ما قلت لكم المقادير دي طلعت والطريقه اللي انا عملتها طلعت معايا الكيك هشه قوي. جربوها بالطريقه دي هتعجبكم جدا، حلوه جدا هتعجبكم. مع السلامه.